الانوار مشاهدينا الكرام، وصحة فطوركم. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا البرنامج في احسن الاحوال. كما عودناكم كل اسبوع نجيب لكم ضيفه جديدة ولا ضيف جديد من عامة الشعب، ونتشاركوا معاه حياته الشخصية ولا يومياته، ونشوفوه كيفاش يفوت نهاره، ونحاولوا ندخلوا معاه في مشاكله، يمكن نلقاو له الحلول. اليوم معنا واحدة الضيفة اللي اختاريناها من عامة الشعب، اللي هي الأخت فطوم. بغيناها تعرفنا على نفسها وتعطينا نبذة صغيرة عن حياتها الشخصية وكيفاش تفوت نهارها في هذا رمضان. تفضلي الأخت فطوم، عرفينا بنفسك، وشنو هي المهنة تاعك، هواياتك في الحياة وشنو هي، واش ديري. تفضلي إليك. سلام اختي، انا برقاقه. انا المهنة تاعي هي برقاقه، والهوايه تاعي هي الخلاط والتماشير. خلاط هو ندير لا غالب، وتبرقق هو نبرقق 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 في هذه اختي لا غالب. واش هما الاماكن اللي صالحين ليك للتبرقيق، يعني البلايص اللي تروحي ليهم باش تبرقي، باش تشوفي وتقرعجي، باش نفهموا المشاهدين تاعنا ونقول لهم باللي تبرقيق بمعنى تقرعيج، يعني هاد الانسانة فيها مرض نتاع التقرعيج، تبغي تفهم على الناس كيفاش عايشه. اي مكان اختي، في اي مكان كاين تبرقيق. رحتي la mairie، رحتي la coiffeuse، رحتي للطبيب، رحتي للحمام، رحتي لل pharmacien، رحتي للحانوت، وين ما تروحي كاين تبرقيق، كاين تقرعيج، انتي وعمالك. بصح سمحي لي الاخت فطوم، كيفاه ديري، يعني كيفاش ديري باش تبرقي كيما راكي تقولي ولا تقرعجي؟ دخلي لنا في لب الموضوع، فهمي المشاهدين، وضحي لهم يعني واش ديري باش تقرعجي، يعني وكيفاش تروحي عند الناس ولا كيفاش. شوفي اختي، انا ما نكذبش عليك، انا خاصني نعرف كلش في هذه الدنيا، نعرف شكون تزوج، شكون طلق، شكون حرق، شكون مريض، شكون مات، شكون وقف، شكون قعد. لا غالب اختي، لا غالب، انا عندي تبرقيق في الدم، تقرعيج عندي في الدم. خاص الانسان اللي يكون مقابلني اللي يكون حاضي معايا، فهمتي، يكون مركز معايا، بصح انا نكون مركزه معايا اكثر منه. الاخت فطوم، اكيد في حومتك مسمينك كاش سميه، اكيد عاطينك اسم اللي معروفة به ولا ينادوك به في الحومه تاعك وين تسكني، يا ريت تعرفينا اكثر. يا اختي شا بغيتيني نقول لك، كل واحد شا مسمي عليا، كل واحد شا مسمي عليا في الحومه. كاين اللي عيط لي parabole، كاين اللي عيط لي numérique، كاين اللي عيط لي الجزيرة، كاين اللي عيط لي اخبار السوق، كاين اللي عيط لي اورونيوف، كل واحد واش مسميني. وانا ما نكذبش عليك، انا نفتخر ونعتز، انا من نسمع الناس كي دايرين يهضروا عليا ويقولوا عليا انتيا يسموك اورونيوف. بصح فهميني الاخت فطوم، يعني كيفاه الناس هي اللي تقول لك تطلب منك باش تبرقي لهم، ولا هذه موهبة عندك، ولا انتي وحدك هكذا تروحي تبرقي للناس، ولا فهميني يا الاخت فطوم. اش تنقول لك اختي، كل حال وحاله، داك الشيء بلا commande، بلا commande، كي traiteur، تعرفي traiteur؟ كي traiteur كاين ناس اللي تبغي تفهم، تجي عندك تقول لك روحي برقيلي، روحي سقسيلي ولا قرعجيلي. مثلا بغا يتزوج مع كاش وحده وعجبته طفله، يجي عندي يقول لي روحي سقسيلي، نروح انايا نبرقق. وكاين اللي يكون قاعد في امان الله تطيح عليه الاخبار من عند البرقاقه اللي كيما انايا. لا غالب اختي، لا غالب، فيا les vices تاع تبرقيق، فيا les vices. الحال ما يشاور، الحال ما يشاور، كلشي راه يبرقق دروك اختي. سمعتيني اختي الصحفية؟ كلشي راه يبرقق دروك، ماريكان راه يتبرقق، ماريكان، وتقولي لي انتي انا نبرقق. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله يا أخت فطوم. الأخت فطوم، بغيت منك تشرحي لي واش هما الوسائل اللي تستعمليهم باش تبرقي يعني، ولا باش تقرعجي على الغاشي، يعني ما هي الوسائل المستعملة في مادة تبرقيق، يعني نقدروا نسموها مادة. الوسائل اختي مطلوبة، خاصك النظر، خاصك تكوني تشوفي 10 على 10، وخاصك الودنين يكونوا صحاح، اللي يكونوا يسمعوك الجميات القوية، واللي ديما تنقيهم فاني باه تطلقي الودن من تكون الاخبار جاية، فهمتي؟ واللي يكون خاطرك مسيسع فاني، فهمتي؟ خاطرش الاخبار قادرة تجي قادرة ما تجيش. تسمى انت حالة الحانوت وتقارعي. هذه هي اختي وسائل. بصراحة والله غير صدمتيني الاخت فطوم. قولي لي الاخت فطوم، ما راكيش ناوية تعتزلي ولا تحبسي هذه الخدمة ولا تبدلي الحرفة؟ ما طقتش اختي، ما طقتش، ما نكذبش عليك، ما طقتش، ما طقتش، ما طقتش نبدل الحرفة. لا غالب اختي، رحت كويت وداويت وزرت وقطعت تبيع السيدي قادر المختار، ما خليت بلاصة، ما خليت زيارة، ما خليت تعرفي. لا غالب، قالوا لي داك الشيء عندك في الدم، في الدم عندك. واختي في les vices، قالوا لي فيك les vices، les vices نتاع تقرعيج. الله يكون في عونك الاخت فطوم، الله يكون في عونك. تسمى على حسابك انت راكي خدامه 24 ساعة على 24 ساعة. الاخت فطوم، قولي لي، ما عندكش نهار تريحي فيه، تروحي فيه للحمام، تستغلي عظامك، طيبي كيكوطه، تخليك من الناس الاخت فطوم؟ على اختي راكي حاسبه لي راني نروحو للحمام، راني نروحو يحمو. هذاك الحمام هو اللب تاع التبرقيق، هو اللب تاع التقرعيج. كمي راكي شاعله اورونيوف. التجمعات الصحيحة كاع راهي في الحمام، التجمعات الصحيحة كاع تصيبيها في الحمام اختي، فهمتيني؟ كلي راكي في مؤتمر الامة كي تدخلي للحمام، كلي راكي في المؤتمر. شوفي اختي، ما سمعتيش بالقصة تاع عائشة مرت البوليسي اللي جابت الخدامة تعاونها وصوتتها وطردتها نص الليل، خرجتها وقالت لها روحي شكي، لا بغيتي تشكي راجلي بوليسي ما يديروا لي والو. سمعتي بيها ولا ما سمعتيش بيها؟ شكون شافوها مصوته؟ شافوها الناس مصوته. وين شافوها؟ في الحمام. ها على كنت نضرب على الحمام. شكون اللي شافها؟ انا اللي شفتها البرقاقه، انا اللي شفتها وقلت لها روحي شكي، ودرت لها التضامن، رفدوا البلايك، لا للحقره لا للعنف. ها على نضربوا على الحمام. ايه داك هو الصح، التبرقيق والتبرقيق الحقيقي هو الحمام. هذه هي اختي، ها شتي؟ وكما شفناهاش حنا في الحمام وشفناها مصوته وشفنا ضرابي كاع ما نوقفوش معاها نرفدو البلايك. الله غالب اختي، عاد تبرقيق خطرات يسلك، يسلك التبرقيق، ما نكذبش عليك اختي. باغي نسقسيك معليش، بغيت نتعرف عليك، بغيت نعرفك يا عايشة وين ساكنة، شاديري، وين تروحي الحمام، وين ها la coiffeuse، شكون صحاباتك، شو طيبي، شكون راجلك. ما تخافيش، سقسيت عليك قدام نجي، قالوا لي بلي متزوجة، عندك زوج دراري، عندك واحد اسمه ادم الاخر ياسين، راجلك اسمه محمد، بويا كان مدير تاع l'école، امك كانت خياطة. شتي عارفك، حياتي برقيق. تعرفي اختي، انا ما نكذبش عليك، انا لو كان جاو عندي الامكانيات، كان جاو عندي الامكانيات كيفاه ندير وندخل للديار ونشوفهم كي عايشين، ما نخلي حتى دار. المهم مشاهدينا الكرام، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بهذه الحلقة الرائعة مع الاخت المتميزة فطوم، والموضوع التقرعيج والتبرقيق. ان شاء الله تعجبكم، وماذا بكم تدعمونا بالاشتراك وال like وتشجعونا على مواصلة البرامج، ونطلبوا منكم تسمحوا لنا اذا كان غلطنا معكم ولا ما تكونش عجبتكم الاضافة، خلونا في التعليقات. تهلاو في رواحكم وصحة صحوركم، ومرحبا بك الاخت فطوم مرة ثانية المرة القادمة ان شاء الله.